اكيد طبعا احساس انك تفوز ببطولة ده شيء، وانك تفوز ببطولة غايبة عنك سنتين متتاليتين كمان ده احساس تاني خالص بقى. يعني تحسه كده ان هو احساس استثنائي، احساس بيبقى مختلف. بيبقى ليها شقين. اول شق ان انت بيبقى لما تكسب بطولة كل سنة ممكن ساعات تزهق، يعني في كده في جماهير اللي هو يا عم عادي متعودين عليها. ده كان حال الجماهير الاهلي الاربع خمس سنين اللي فاتوا، يعني شيل السنتين اللي فاتوا دول اللي قبليهم بقى. طبعا عشان الزمالك كان كسب السنتين اللي فاتوا ورا بعض، كان طبعا موسيماني على الاهلي يعني اسوأ من بعض. موسيماني طبعا كان سيء جدا في ادارته بالدوري. تاني موسم موسيماني برضو كان فشل، بعدها جه سواريش، كانت ايام يعني ايه يعني بقى لربنا، ويا رب ما نشوفهاش تاني في حياتنا. فانك بطولة تيجي بقى بعديها بسنتين، بقالها غايبة عنك سنتين ورا بعض، دي حاجة جامدة بصوا جدا. يعني اكيد برضو جماهير الاهلي اللي زيي وجماهير عامة اللي بتشجع اي نادي عامة في العالم، ريال مدريد، برشلونة، ليفربول، اي حد بيبقى فرحان جدا لما تبقى بطولة غايبة عنه بقالها كتير، سنتين بقى، سنة 30 سنة زي ليفربول يعني. خلينا طبعا نتكلم اول حاجة عن دور كولر العظيم في اختيار الصفقات، وازاي هو السبب الرئيسي لتتويج الاهلي بالدوري بالعقل والمهارة، وانه الثعلب المكار زي ما بيقولوا. ده فوكس بصراحة يعني. وطبعا زي ما قال عصام الشوالي في ماتش الوداد والاهلي الفاينل الذهاب بتاع القاهرة، قال لك كولر لا يقل اهمية عن جوزي مورينيو. اتفق معاه، براحتي بقى يا سيدي، انا اهلاوي بقى وبطبل له يا سيدي براحتي، ايه انا خلينا حلوين مع بعض. لا اكيد لا طبعا، اكيد طبعا مش بطبل او حاجه، لا هو فعلا كولر اثبت انه مدرب كبير جدا، ولسه في كاس مصر، لسه في كاس العالم الانديه اللي جاي ان شاء الله. ما نطمحش نجيب التاني ليه، نكسب البطوله ليه، نحلم. بس طبعا ليها عواقب كتيره جدا وليها خطوات لازم نمشي عليها، وان شاء الله هحاول اقول حاجات منها من وجهه نظري، لو مشينا عليها ممكن نوصل بعيد. طبعا الصفقات، عندك خالد عبد الفتاح، كندوسي، وعمر عطيه، كريستو. خلينا نمسك واحد واحد. طبعا خالد عبد الفتاح ما شفناش منه كتير قوي، بس شفنا منه انه لاعب باك رايت مركزه الاساسي، لاعب سيرد باك، لاعب باك ليفت. التلات مراكز دول ادى فيهم بصوا يعني اكتر، يعني بحاجه امتياز. وزاد طبعا السنتر باك قدام الزمالك، الماتش اللي هو ايه بتاع الذهاب ده، كان حاجه لا يعني بصراحه كانت حاجه جامده جدا. لعب سنتر باك اول مره في حياته تقريبا، كولر هو اللي قال له، حتى هو طلع قبل يعني من فتره قال لك، كولر قال لي قبلها بيوم ان انا هلعب سنتر باك عشان يأهلني نفسيا كمان. طبعا اكيد مش هياخده قبل الماتش ولا يعني يوم الماتش الصبح يقول له انت هتلعب سنتر باك، لا طبعا لازم يأهله نفسيا يكون عامل حسابه. دي طبعا حاجه برضو يعني احسن حاجه انا اشوفها، المدرب اللي يعرف يتعامل مع اللعيبه نفسيا اولا، بعدها مهاريا دي تتحل. لكن تلاقي معظم اللعيبه المهاريه من غير نفسيا لا بتقع. تمام. فالنفسيه طبعا العقليه النفسيه يعني والشق النفسي بيساعد كتير جدا في كل حاجه. عمر عطيه طبعا هنتكلم عليه قدام، هقول لكم كل حاجه انا شايفها ليه. كريستو ما شفتوش، يعني كريستو لسه ما نزلش غير ما تعدوش مثلا ايه 150 دقيقه مثلا في الدوري، مفيش يعني لسه. طبعا هياخد طبعا اكيد كتير جدا، لان خلاص الاهلي خلاص حسم الدوري رسميا. الاهلي خلاص حسم الدوري رسميا الحمد لله، المره ال 43 في تاريخه. فهيبدا بقى نشوف قفشه اكتر من كده، نبدا نشوف مصطفى شوبير، حمزه علاء، علي لطفي، كله هياخد خلاص. خالد عبد الفتاح، محمد اشرف، كريم الدبيس، قفشه، كريستو، محمد شريف هياخد اكتر. خلاص كله خلاص هو كسبان الدوري، فيبدا يجرب بقى ويريح طبعا اللعيبه زي علي معلول ومروان عطيه، باقي اللعيبه اللي كانت بتلعب من غير راحه يعني. والكندوسي طبعا برضو هنتكلم عليه. انه اولا الكندوسي هو لسه ما شفتش منه برضو كتير، بس هو باين عليه انه لعيب بكواليتي مختلفه، خفيف مهاري، بس عنده حته اللي هي عارفينها اللي هي الدلع سنه دي، اللي هو
يعني مش دلع قوي، اللي هو ايه رهيف كده، مش ناشف يعني زي ما بيقولوا، طري يعني. بس طبعا مع مرور الوقت اكيد، وما ياخد طبعا كتير اكيد ماتشات، اكيد طبعا هيزيد وهيبقى هيطلع نار من بقه يعني. نتكلم بقى عن العناصر الاساسيه. واحد زي بيرسي تاو، مهاجم يا باشا، جاي لك من برايتون الانجليزي من سنتين. مهاجم عارف ازاي هيعمل ايه، مهاجم جامد، مهاجم رايت وينج ليفت وينج، بص اي حاجه انت عايزها هتلاقيه فيه. ازاي كولر عرف يرجع بيرسي تاو من لعيب كان كل جماهير الاهلي مش طايقاه، عايزاه يمشي، شوفوا له يا جماعه رجعوه سان داونز، مش عارف ودوه فين، بيعوه، لحد دلوقتي اللعيب يعني لعيب افضل لعيب في الاهلي، ويعني لو ما كانش افضل يبقى احسن من احسن اللعيبه اللي في الاهلي بصراحه. ان كمان تاو كان بيتصاب كتير جدا يا جماعه، اللي بيشوف طبعا متابع ماتشات، تاو كان كل ماتش ممكن يتصاب ويقعد بقى بالشهور بالاسابيع ما نشوفوش. ده برضو يقول لك ده لعيب دولي يا جماعه، ما ياخد بالدولار ده، ومفروض لعيب امكانيات عاليه، جايبينه عشان يساعدنا ويفيد الفريق. كان بيتصاب كتير قوي مع موسيماني، وده اللي يفرق موسيماني عن كولر. موسيماني يا جماعه مشكلته انه ما بيعرفش يطور من اللعيبه، هو عايز السكواد جاهز، عايز السكواد جاهز يعني، عايز حاجه كده زي ريال مدريد اللي هو 2017، حاجه جاهزه اي مدرب هيخش يجيب بيهم كل حاجه. ما عندوش اللي هو الفريق اللي هو لسه محتاج شويه، في لعيبه محتاجه تركز معاها الاول نفسيا ومهريا، تعرف هم محتاجين ايه. زي كولر بقى، كولر بصراحه يا جماعه ممتاز جدا انه يعرف يطور من الفريق، ودي حاجه كويسه جدا. بيرسي تاو فعلا كان بيتصاب كتير جدا، لكن كولر طبعا وجهازه المعاون كل حد قدر يشارك ويحطوه اون ذا رايت تراك زي ما بيقولوا من جديد، وطبعا هيتطور يوم عن يوم. حاجه كمان حسين الشحات، حسين الشحات ازاي قدر يرجع جزء كبير من مستواه في العين الاماراتي 2019 والكلام ده. اقول لك طبعا ده مش مستواه خالص في العين الاماراتي، اكيد في العين الاماراتي كان احسن من كده بكتير، بس ده جزء والحمد لله. لو من سنه سنتين حسين الشحات ده يا جماعه كان سيء، كان دكه، كان الناس برضه عايزين كان هيمشي برضه، يقول لك مش عايزين يجدد له، لا ده وحش مش حلو مش لعيب، لا مش يعني مش هو مقلب يعني زي ما بيقولوا. لكن برضه معاك مدرب يا باشا كبير هيطور اللي انت عايزه. نروح كمان لكهربا. كهربا يا جماعه اللي عبطتني فيه انه بعيدا عن الازمات اللي بيمر بيها، الشتايم اللي بيمر بيها، اسمها ايه، الغرائم اللي بيتعرض ليها، طبعا من الزمالك مش عارف موضوع الفيفا بتاعه ده، لا هو عارف باصراره، عارف بمساعده مارسيل كولر طبعا، واصرار طبعا كهربا الاول انه يخليه هداف الفرقه يوظفه كمهاجم، وده اصلا مش مكانه، هو مكان كهربا الاساسي يا جماعه ليفت وينج اساسا. فانك تخلي ليفت وينج مهاجم ويكون هداف الفرقه كمان في كل البطولات تقريبا، لا دي حاجه طبعا يعني ترجع للمدرب طبعا اولا يعني، حاجه لا اصرار المدرب وانه يعرف يوظف الفريق ازاي، دي حاجه جميله جدا. طبعا كهربا زي ما قلت طبعا في حلقه من الحلقتين اللي فات ان كهربا محتاج لسه يتمرن على الفينيشنج بتاعته والشوت باور بتاعته، الشوتنج عنده لسه ضعيف. انا قلت لكم قبل كده بحس ان انا لما بيشوط بقول لا انا لو في الملعب هجيبها اكتر من كده. اكيد طبعا مع الموسم الجديد مع التمرينات اكتر، مع لسه في اجهزه كمان اساسا لسه مش هتيجي عشان الجمارك والكلام ده، في اجهزه جايه بره لك من المانيا، في اجهزه لضربات الراس، في اجهزه للشوتنج، في اجهزه مش عارف الايه، الحراس اكيد طبعا هتساعد على تطوير الفريق بشكل كبير. الراجل ده يا جماعه سيبوه، محدش يعدل عليه، هو عارف هو بيعمل ايه، هو عارف هيوصل ازاي وهيروح فين. فطبعا كهربا اكيد كل ده هيتظبط مع الوقت اكيد بالتاكيد يعني. حراسه مرمى الاهلي بقت مطمئنه جدا، مبقتش خايف لو الشناوي يتصاب او طرد اي حاجه، لا يا باشا انا عندي 3 حراس بديل للشناوي توب بجد، علي لطفي، مصطفى شوبير اللي يعني بجد مستقبل الكره المصريه، حمزه علاء يا جماعه حارس الحارس الرابع للاهلي اللي ظهر بمستوى خارق في بطوله افريقيا تحت 23 سنه اللي خد فيها عامه احسن حارس في البطوله عامه. بس طبعا يعني للاسف ما عرفناش نكسب المغرب بفضايح تحكيميه وحاجات كده مالناش دعوه بيها. بس الحمد لله طبعا ايه اتاهلنا للاولمبياد في 24 في باريس، فدي طبعا حاجه هتساعد يعني. مروان عطيه ده بقى اللعيب اللي لازم نقف عليه وقفه بقى.
خلوا يا جماعه اللعيب يبقى مجهول في الدوري المصري اصلا، متعرفش يعني مثلا من، بقول لك من ايه مثلا، قول من سنه، تعرف يا باشا مروان عطيه؟ مين مروان عطيه؟ بيلعب فين؟ ده هل ده مدرب مثلا؟ انت مثلا مين يعني ناشئ مين؟ اول لما جه فنان ما شاء الله عليه اثبت نفسه يا جماعه، مش معقول، ما شاء الله عليه بجد يعني بدون اي حسد، لعيب كبير جدا جدا، من لاعب مجهول في الدوري المصري الى افضل وسط دفاعي مركز 6 في الدوري المصري. عنصر اساسي منتخب مصر، عنصر اساسي في الاهلي، كان سبب طبعا الفوز بالاهلي في الماتشات والبطولات، لعيب ما تقدرش تستغنى عنه، ما بيغيب على الماتش تحس ان في فارق. والشريك له بقى الخارجي لوكا مودريتش كده، حاجات لوكا مودريتش دي، يدافع سلايد تاكلينج زي حمدي فتحي طبعا يعني اللي هيوحشنا ولسه هنتكلم عليه. فكل حاجه بتحزنك من الاخر يعني. نروح لمحمد عبد المنعم. محمد عبد المنعم يا جماعه حقيقي بالنسبه لي افضل مدافع في مصر، افريقيا والشرق الاوسط كله، باسيا، بكل حاجه بالنسبه لي بجد. عبد المنعم يستحق انه يحترف يعني في اي فرق من الدوريات الخمسه الكبرى، دوري انجليزي كمان. بجد واثق من نفسه، لعيب هادي راسي، عارف يعمل ايه، لو احتاجته في اي حته هتلاقيه بجد. الحمد لله بجد. سبب عنصر اساسي طبعا هو ياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم طبعا الرجوله، محمود متولي، ان محمود متولي بيعتمد على اللونج باسنج بس، ياسر ابراهيم الديب بلوك والحاجات دي، انه بيبقى مغطي ورا مع عبد المنعم، ودي طبعا ده اللي خلى الاهلي يطلع باكتر فريق ما دخلش فيه اجوان في الاهلي في الدوري يعني. علي معلول. علول يا جماعه هقول عليه ايه؟ طيب هقول عليه حاجه؟ هل شايفين ان في حاجه تقدر توصفه اصلا؟ علي معلول مهما قلت عليه مش هديله حقه، حرفيا هو خلص كل حاجه وقفل كل حاجه مع الاهلي، ناقص له بس كاس العالم للانديه بصراحه، ناقص له كاس العالم للانديه كده يشيله وخلاص. يستحق انه يبقى كابتن الفريق يا جماعه. لعيب عنده 33 سنه، جايب 25 مساهمه يا جماعه في الموسم، بصراحه حاجه فوق الممتاز، 19 اسيست و6 جوان، بصراحه لعيب كبير بجد. يعني انه 33 سنه ويجيب المساهمات دي وما بيرتاحش كمان، كل ماتش اساسي لان ملوش بديل، فدي حاجه طبعا شابوه علي معلول جدا يعني. تقعد معانا سنتين كمان يا ابني، والله سنتين او سنه. نروح اللي انا حزنت عليه واللي متابعني على الانستجرام هيشوف، حمدي فتحي. بصراحه يا جماعه حمدي فتحي بجد بشوفه انه من ارجل لعيبه الاهلي بجد. حمدي فتحي من ارجل لعيبه الاهلي في الموسم اللي فات ده، وعلى مر كمان 3 سنين اللي فاتوا بجد يا جماعه. لعيب ما بيخافش عليك بحاجه، احلى حاجه في السلايد تاكلينج بجد، اللي بيشوفها التزحلق دي على الكوره، ما يلبسكش فاول اللي هو مثلا حاجات طارق حامد، حاجات راموس اللي هي العنف اللي هو يخش على رجل المنافس فيجيب له رباط صليبي، لا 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 لا، هو يخش على الكوره مقاتل. عارف ليه اللعيبه اللي بتخاف تعمل سلايد تاكل؟ لا، ان شاء الله هو مروان عطيه بصراحه كانوا مقفلين الدنيا، فانا بعشقه جدا. حزين انه راح عن الفريق، بتمنى التوفيق طبعا ليه، وان شاء الله لنا عوده يعني. اليو ديانج طبعا برضو ما فيش حاجه او ترصفه بيه، الدبابه الماليه يعني، ربنا يبعد عنه بصراحه عيون فرق اوروبا، لانه انا عايز يقعد معانا 3-4 سنين كمان بصراحه. لعيب دبابه يعني، رمانه الميزان بتاعه خط نص الملعب بصراحه. بشكر طبعا اداره الاهلي، برئاسه كابتن محمود الخطيب، حسام غالي، خالد المرتجي، كل حد بقى شغال في يعني في المنظومه دي، انه بيعرف يخلص صفقات يا جماعه. تجديد ياسر ابراهيم، رامي ربيعه، حسين الشحات، لسه في كلام على بيرسي تاو كمان. الشناوي قدرت تقنعه انه يقعد رغم عروض الشناوي المذهله من قطر، من السعوديه، النصر السعودي. تخيل الراجل رفض يلعب مع كريستيانو عشان يقعد في بلدك وفي ناديك، المفروض تقدره، عنده ليك رصيد كبير جدا. فانك تعرف تقنع الشناوي انه يقعد وخلاص. احمد شوبير اعلنها امبارح انه خلاص قاعد وماضي وتمام، كل حاجه تمام. فانك تقنع لعيب زي ده يقعد معاك، وانك تجدد لحسين الشحات برده كان جاي علول برده رهيبه، ورامي ربيعه، بس ابراهيم، ولسه في كلام على بيرسي تاو كمان، ولاعيبه كبيره. لا انا بجد يعني شابوه امير توفيق وكل اللي شغال كمان. برضو انك تعرف تخلص صفقات، انك بتعرف لو في صفقه عايزها بتخش فيها،
معظم الصفقات، وبالذات بقى ما يبقى مثلا الزمالك او فريق يعني عايز صفقه بتخش انت فيها تخلصها، زي القندوسي يا جماعه. الاهلي خلصه في اخر يوم انتقالات، الزمالك كان عايزه بيخلص فيه، بس لا الاهلي دخل خلاص يا باشا كل حاجه بتتغير، زي ريال مدريد كده ايه وبرشلونه مع اللي هو اردا جولر ده الكامل اللي هو الرايت وينج التركي ده. قال لك يا باشا انا جالي برشلونه كانت عايزاه، اوروبا كلها كانت عايزاه، قال لك اول ما شفت الاسم من ريال مدريد كل حاجه اتغيرت بالنسبه لي. هي نفس حاجه كده مع الاهلي بالظبط، اي لعيب بيشوف الاهلي خلاص بتتغير. مروان عطيه برضه، مروان عطيه الزمالك كان عايزه، كان في عليه خناقات كبيره جدا، الاهلي يا باشا دخل هو قال لك الاهلي اول ما شفت الاهلي خلاص انا مغمض عيني كده امضي يا باشا على العقد خلاص. فطبعا بس الحاجه بس الوحيده اللي كلنا بنتمناها يا جماعه المهاجم رقم 9 صريح شغال بالهيد بحاجه هالاند كده يا جماعه. انا عايز اشوف هالاند بجد، حاجه زي هالاند كده في الدوري المصري عندنا، يقعد معانا ما يمشيش ما يعملش مشاكل يخلص يا جماعه. تخيلوا ان مستوى الاهلي ده من غير مهاجم صريح، تخيلوا معاكم مهاجم هداف، لا انت هتطلع نار من بوقك السنه الجايه جدا. فان شاء الله انا بتمنى ان اداره الاهلي اكيد هتخلص المهاجم سوبر ستار يعني. اخر حاجه عشان ما اطولش عليكم، اكيد فرحان جدا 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 ان لعيب بكواليتي عاليه جدا زي امام عاشور المفروض يعني ان الاهلي خلص معاه خلاص بحسب تقارير احمد شوبير. يلا كوره في الجول كله خلاص يعني رسميا خلاص. امام عاشور في الاهلي بنسبه 99.9%، ومفروض ان هيتعلن عنه تقريبا بعد ماتش الزمالك. لعيب بكواليتي عاليه جدا بحبه جدا، كان نفسي يجي اساسا الاهلي من سنتين او سنه فاتوا لما كان بيطلع نار من بقه بجد. الاهلي كمان اصلا محتاج لعيب في مركز ده 8 و6 والكلام ده مكان حمدي فتحي، يعوض حمدي فتحي. طبعا زي ما احنا عارفين ان حمدي فتحي خلاص مضى مع الوكر القطري، فخلاص احنا محتاجين حد يسند مكانه. فطالما امام كمان اعتذر الموضوع المشكله المسموع عنها يعني واكيد تعرفوها، خلاص طالما اعتذرت يا باشا واشتريت الاهلي خلاص احنا اشتريناك، تعالى يا باشا تنور. اتمنى بس يكون الكلام ده مش اشاعات، المفروض انها خلاص رسميا هي تمت، المفروض ان هو ايه هيجي ان شاء الله، تبقى صفقه في الجون يعني. لسه كان في كلام عن مصطفى فتحي فتوح، كله هيبان. بس مبروك على كل الاهلاويه. انا مبسوط طبعا جدا، واتمنى ان شاء الله ان احنا نكسب البطولات الجايه، وهنفرح اكيد كتير ان شاء الله البطولات الجايه. بس اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، يا رب ما كنتش طولت عليكم، اتمنى تكونوا اتبسطتوا واستمتعتوا بالحلقه. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للفيديو كده، وسلام.